الا بغيتي توصلي لواحد النتيجة وتنقصي الدهون بنات ولا بطبيعة الحال، علاش ديما كنقول النظام خصو يكون مخصص وكنحكر على هذه المسالة هذه؟ ال BMR، ال basal metabolic rate، يعني معدل الايض، كيختلف من شخص لشخص. هذا المعدل هذا هو داكشي اللي كيحرق الجسم ديالك في الحالة ديالو الطبيعيه، بلا ما نهضروا على l'activité physique، بلا ما نهضروا على بزاف ديال الحوايج. ما كديري والو، ما كدير والو، الجسم ديالك باش يبقى خدام تيحرق هاد المسالة هذه. واحد هذا الرقم هذا كيختلف من شخص لشخص. ملي كندخلوا l'activité physique وتندخلوا النظام ديال التغذية والمسائل ديال النسبة ديال الدهون، النسبة ديال العضل، l'objectif الى اخره، كنخرجوا بواحد العدد ديال واحد المجموع اخر. هذا المجموع هذا كيختلف من شخص لشخص. علاش ما يمكنش واحد يشوف واحد النظام في واحد البلاصة ويمشي يتبعو يطبقه، ولا يسمع بواحد النظام ويمشي يطبقه، ولا يسمع هادي مع هادي، هادي مع هادي، ويبدا كياكلها، ولا كيقلب على وجبات ديال التنشيف ولا داكشي؟ راه ما كاينش. راه الا عندك واحد l'objectif محدد، ما بغيتيش تضيع وقتك وما بغيتيش تضيع جهدك، راه خاص النظام يكون مخصص عليك. راه ماشي كنقولها غير هكاك، كنقولها عن سبب، وراه النتائج الحمد لله مع الناس اللي كتبين هادشي هذا. الا مشيتي مع شي حاجة عشوائية غتضيع غير وقت وجهد، وغتحبطي نفسيا من بعد حيت ما وصلتيش، وغتقولي انا ما يمكنش انني نتبدل. ماشي انت اللي ما يمكنش انك تبدلي، الطريقة اللي تباتي هي اللي خلاتك تفكري انك ما يمكنش تبدلي. ولكن كنت تباتي طريقه اخرى كنتي غتبدلي وغتلقى ديك النتيجة اللي بغيتي. داكشي علاش ديما كنحكر على المسالة ديال النظام خاصو يكون مخصص، ما كاينش شي حاجة كتمشي على كلشي. هذا ما كان، ما تنساوش ديروا follow ولا عجبكم المحتوى باش يوصلكم ديما الجديد، وتهلاو.